ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ الحمد لله. لو انت واحد اول اهتمام في تجميعتك هي الشكليات فالفيديو ده ليك، انما لو انت واحد بقى بايع دنيتك وعندك استعداد انك تحط تجميعتك في كرتونه ورق يبقى تتفرج على الفيديو برضه ومش هتخسر حاجه. ومشي الدور، مشي الدور. جايب لكم النهارده اجمل 5 كيسات كمبيوتر، والكيسات دي مش رخيصه، يعني في اللي ب 4000 وفي اللي ب 15000 وفي اللي ب 2000. انما لو عايز كيسات ار جي بي ورخيصه ويكون شكلها حلو اكتب لي في الكومنتات، ويلا بينا نخش على الفيديو. اول كيسه معانا هي الكولر ماستر سيلينسيو اس 600، والاسم وحده بيقول لك كل حاجه. كيسه شيك وهاديه لدرجه انك ممكن تسمع فيها دقات قلبك. بص يا سيدي، الكيسه دي معموله للناس اللي بتحب الهدوء والسلام النفسي. التصميم بسيط، ستايل مودرن، ينفع يتحط في اي مكان سواء في مكتبك ولا في الاوضه الجيمنج بتاعتك. جوه الكيسه الدنيا واسعه ومنظمه، هتلاقي كل حاجه مكانها بالظبط، وده معناه انك هتركب قطع الكمبيوتر بتاعتك بسهوله ومن غير وجع دماغ. دعم كامل للمذر بورد بكل الاحجام اللي نعرفها، يعني بالعربي مش هتحتار. وعشان التبريد الكيسه فيها اماكن محترمه للمراوح، وكمان لو عايز تركب تبريد مائي لا مؤاخذه الكيسه هتقول لك اتفضل يا باشا المكان جاهز. نيجي للحاجه اللي بتعصب كل واحد عنده كيسه وهي التنظيف. الكيسه دي فيها فلاتر مغناطيسيه سهله الفك والتركيب، يعني في ثواني هتنضفها وترجعها كانها جديده. باختصار كده الكيسه دي مش مجرد علبه تحط فيها الكمبيوتر، دي قطعه ديكور ومركز هدوء، وسعرها حوالي 3100 جنيه مصري، وده بصراحه سعر ممتاز على المواصفات دي. بس للاسف دورت عليها كتير في مصر، وهتبقى محظوظ لو لقيتها بالسعر ده او لو لقيتها اصلا. الكيسه اللي معانا دلوقتي مش اي كيسه، دي الوحش العملاق، الكيسه اللي بيقولوا عليها تشيل البيت كله جوه. معانا ومعاكم الكورسر اوبسيديان 1000 دي. بص يا سيدي، لو بتحب الحاجات الكبيره الفخمه الكيسه دي معموله علشانك. حجمها كبير كفايه انها تشيل نظامين كمبيوتر كاملين جواها مره واحده. والله نظامين، يعني كانك مركب كمبيوترين شغالين مع بعض. وعشان ما نبقاش بنبالغ الكيسه جايه بازاز مقوم من كل ناحيه تقريبا، مع اضاءه ار جي بي تخليك تحس انك جوه فرح. جوه الكيسه الدنيا منظمه لدرجه انك ممكن تركب كل حاجه بمكانها بسهوله. كروت شاشه ضخمه، مبردات مائيه، وحتى اقراص تخزين كتير. يعني لو كنت فاكر انك هتحتاج مساحه تخزين زياده، لا، الكيسه دي هتقول لك عنك اي حاجه تانية. اما بخصوص التبريد الكيسه دي مش بتهزر، بتدعم لحد 13 مروحه و4 ريتاتيرس للتبريد المائي، يعني لو كنت ناوي تكسر سرعه المعالج ما تقلقش. وما ننساش المداخل والمخارج، عندك يو اس بي تايب سي، وكمان بورتات يو اس بي كانها مركز توزيع مش كيسه، يعني مش هتعاني من نقص توصيلات. بصراحه الكيسه دي مش بس قطعه هاردوير، دي تحفه فنيه، لكن الفخامه ليها ثمن. الكيسه سعرها حوالي 15450 جنيه مصري، بس لو كنت بتدور على الافضل مفيش احسن منها. تعالوا نتكلم عن كيسة صغيرة شيك وكلها أناقة. معانا النهاردة كيسة ال NZXT-H200i. الكيسة دي معمولة للناس اللي بتحب البساطة والشياكة بس في حجم ميني. أول حاجة هتلاحظها إنها صغيرة جدا، يعني لو مساحتك محدودة أو بتحب حاجة مدمجة ومش مكلكعة الكيسة دي هتبقى حل مثالي. ده غير إن الكيسة جاية بنظام إضاءة RGB مدمج تقدر تتحكم فيه بسهولة وتختار الألوان اللي تناسب مزاجك، يعني الجمال والشياكة مضمونين. وعلى قد حجمها الصغير المساحة الداخلية منظمة جدا، بتدعم لوحات الأم الصغيرة الميني ITX، وده بيخليها مثالية للتجميعات الخفيفة. تقدر تركب فيها كارت شاشة قوي ومبرد كويس من غير ما تحس ان المساحة ضيقة، وكل الكابلات ليها اماكن مخصصة عشان ما يبقاش فيه فوضى. غير كده الكيسة دي معمولة بخامات ممتازة تديك احساس انك ماسك منتج فاخر. الازاز الجانبي شفاف وبيخليك تستعرض كل مكونات جهازك كأنك بتتفرج عليهم في معرض. باختصار ال NZXT-H200i هي الكيسة المثالية لو بتدور على حاجة صغيرة وشيك. سعرها حوالي 4000 جنيه مصري، ودي صفقة ممتازة لجمالها ومواصفاتها. تعالوا بقى ندخل على الكيسة اللي بتعرف توازن بين الشكل والأداء، وهي كيسة الفراكتال ديزاين ميشن 5 2. الكيسة دي معمولة للناس اللي بيحبوا الأداء العالي وفي نفس الوقت مش مستغنيين عن الشياكة. أول حاجة هتخطف عينك فيها هو التصميم الشبكي الأمامي، مش مجرد شكل حلو، ده كمان معمول لتدفق هواء ممتاز يخلي جهازك يبرد زي التلج حتى لو الضغط عليه عالي. اما جوه الكيسه الدنيا كبيره ومترتبه، تقدر تركب فيها اي حاجه تتخيلها، كروت شاشه ضخمه، مبردات مائيه، وهاردات كتير، وده غير انها تدعم كل احجام المذر بورد، يعني مش هتشيل هم الحجم. وبالنسبه للتبريد الكيسه دي بتاخد الموضوع بجديه شويه، تقدر تركب لحد 9 مراوح وكمان اماكن مخصصه لرادياتير التبريد المائي، يعني مهما كانت مكوناتك بتسخن الكيسه دي هتسيطر على الوضع. غير كده الازاز الجانبي الشفاف بيخليك تستعرض مكونات جهازك كانها قطعه فنيه، وده مع تصميم خارجي محترم يخليها تناسب اي مكان تتحط فيه. باختصار الفراكتال ديزاين دي هي الكيسه اللي تديك افضل اداء وشكل من غير ما تضحي باي حاجه. سعرها حوالي 4300 جنيه مصري. ثيرمالتك V200، الكيسة اللي بتجمع بين الأداء والشكل الجذاب اللي يخطف العين من أول نظرة.
اول حاجه هتلاحظها هي الواجهه الاماميه المضاءه ب3 مراوح RGB جاهزين يخلوك تحس كانك بتتفرج على حفله اضواء. مع الازاز الحراري الجانبي الشفاف كل مكونات جهازك هتبقى جزء من العرض الفني ده. لكن مش الشكل بس هو اللي مميز، الكيسه دي جايه بمساحه داخليه كبيره ومنظمه، يعني هتركب اي حاجه عاوزها بكل سهوله، من كروت شاشه عملاقه لحد حلول التخزين المتعدده، كل حاجه ليها مكانها. والاهم تركيب المكونات سهل جدا بفضل التصميم الذكي، يعني حتى لو اول مره تركب جهاز الكيسه دي هتسهل عليك المهمه. نيجي للتبريد. الكيسه دي مش بتهزر، تدعم لحد 6 مراوح ومكان للرادياتير ومكان للتبريد المائي، وده معناه ان جهازك هيشتغل بكل طاقته من غير ما تقلق من الحراره. كمان عندك مداخل ومخارج USB مترتبه كويس في الجزء العلوي، مع تصميم يخليك تستمتع بكل حاجه من غير بهدله. بصراحه الكيسه دي مش مجرد علبه لجهازك، دي قطعه ديكور تخطف الانظار في اي مكان تتحط فيه. سعرها حوالي 3100 جنيه، وده يعتبر صفقه ممتازه مقارنه بالمميزات اللي بتاخدها. هي دي كيسات الكمبيوتر اللي قدرت اجمعها النهارده. قول لي في التعليقات اي كيس عجبتك منهم، وقدر تعبي في الفيديو ده، وحط لايك واشترك في القناه لو انت مش مشترك، وسلام.